كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. من الأكلات المشهورة قوي ومحبوبة قوي في رمضان السمبوسة. والنهاردة عايزة أعمل معاكم سمبوسة بحشوات مختلفة شوية عن اللي اتعودنا عليها. أول حاجة هنعمل سمبوسة بالجمبري، وهنعمل سمبوسة بالجبنة البيضاء والرمان والبسطرمة. هعمل سمبوسة بحشوة خضار بس، وطعمه حلو جدا وكمان مناسب للناس الفيجن. ويا ريت لو تكتبوا لي في الكومنتات ايه الحشوة المفضلة عندكم للسمبوسة، ولو في اي حشوات انتم تحبوا ان انا انزلها لكم في القناة. انا رندودة ودي قناتي، ويا ريت لو ما كنتوش لسه مشتركين معايا تشتركوا وتدوسوا على الجرس عشان ما يفوتكوش اي وصفة من الوصفات القادمة ان شاء الله. ولو عجبكم الفيديو ده يا ريت تعملوا لي لايك، ويا سلام لو تعملوا لي كومنت هكون سعيدة جدا. اول حشوة هنعملها هي حشوة الجمبري بمكونات بسيطة جدا. الكميات اللي انا عاملاها هنا صغيرة، تعمل كل واحدة فيهم تقريبا 15 قطعة سمبوسة. هنحتاج 200 جرام جمبري. هنضيف للجمبري معلقتين كبار كزبرة خضراء متقطعة صغير، هنضيف فص ثوم مفروم، ومعلقة كبيرة عصير ليمون، ونص معلقة صغيرة بودرة مستردة، واللي ما عندوش بودرة مستردة يستخدم ربع معلقة مستردة عادية. وهنحط ملح وفلفل حسب الرغبة، ونسيب الخلطة من نص ساعة لساعة في التتبيلة. بعد ما نسيب الخلطة تاخد وقتها في التتبيلة، هنجيب طاسة ونحط فيها معلقة زيت زيتون، وهنحمر الجمبري. الجمبري ما بياخدش وقت خالص، أول ما يبقى لونه برتقاني خفيف كده من ناحية هنقلبه على الناحية التانية، وأول ما ياخد اللون البرتقاني نشيله من على النار على طول، نحطه على ورق مطبخ عشان ينزل ميته، احنا عايزينه ناشف خالص عشان الحشوة. بعد كده هنقطع الجمبري حتت صغيرة تكون مكعبات تقريبا مقاسها نص سنتيمتر. أثناء التقطيع هضيف بقى آخر مكون، وهي قطعة أو مربع جبنة كريمية، وده يعادل تقريبا معلقة كبيرة. أنا مش عايزة أزود الجبنة لأن مش عايزة طعمها يطغي على طعم الجمبري، بس الجبنة هتخلي الحشوة تتماسك مع بعض. هقطع الجبنة كمان قطع صغيرة وهقلبها مع الجمبري بحيث إن هما يندمجوا. أنا باحب أدوق كل حاجة، فهادوق لقيت إن أنا عايزة أزود شوية عصير ليمون وشوية ملح وفلفل، وخلاص كده خلصت أول حشوة، حشوة الجمبري. نيجي بقى للحشوة التانية، حشوة الجبنة البيضاء مع البسطرمة والرمان والزعتر. ممكن تستغربوا إضافة الرمان، بس بجد طلعت الحشوة طعمها تحفة، الحلو مع الحادق اداها طابع خاص جدا. أول مكون هنحتاج 100 جرام جبنة بيضة. أنا استخدمت جبنة قريش، بس ممكن تستخدموا أي جبنة بيضة عندكم بس ما يكونش فيها مية كتير. هنضيف عليها معلقتين كبار زيت زيتون، ونسيبها تتبل شوية في الزيت. والمكون التاني هو البسطرمة، هنحتاج 60 جرام متقطع رفيع قوي، وهنقطعها مكعبات صغيرة. وهنحتاج كمان 40 جرام فصوص رمان، يعملوا تقريبا معلقتين كبار، ومعلقة كبيرة ممسوحة زعتر ناشف. هناخد الجبنة البيضة وهنهرسها، وبعد كده هنضيف عليها بقية المكونات، نقلب حلو، وبكده خلصت الحشوة التانية، حشوة الجبنة البيضة مع البسطرمة والرمان والزعتر. وآخر خلطة النهاردة هي خلطة الخضار، ودي خلطة صحية ومناسبة للناس اللي بياكلوا فيجن. أول حاجة الطماطم هنحتاج 40 جرام، يعني تقريبا واحدة طماطم صغيرة. الكوسة هنحتاج 40 جرام، هم تقريبا واحدة كوسة صغيرة متقطعة مكعبات صغيرة. البتنجان برضو 40 جرام، يعني زي ما انتم شايفين كده تقريبا 3 معالق كبيرة بتنجان متقطع مكعبات صغيرة. الفلفل الأحمر والأخضر هنحتاج 20 جرام من كل واحد، ودول يعملوا معلقتين كبار من كل لون. والبصل معلقة كبيرة متقطعة مكعبات صغيرة. هنحتاج معلقة صغيرة ممسوحة ثوم مفروم، اللي يحب يزود طبعا ممكن. هنتبل خلطة الخضار دي بمعلقة صغيرة نعناع ناشف، وشوية ملح وفلفل على حسب الرغبة، وهنقلب التوابل مع بعض. هنجيب بقى طاسة وهنحط فيها معلقتين كبار زيت زيتون، ونبتدي نحمر الخضار. أنا دايما بحب أحمر البصل الأول لوحده لغاية لما يصفر، بعد كده أضيف الثوم برضو ياخد شوية لون، وبعد كده هنضيف باقي الخضروات دي، الفلفل الأحمر والفلفل الأخضر، قلبنا تقليبة، وبعد كده ضفت الكوسة والبتنجان والطماطم. هنسوي الخضار لغاية لما يبقى الدنت، يعني بيمضغ شوية، يعني قبل ما يستوي على طول علشان لسه هنحمره،
احنا مش عايزين الخضار يبقى مهري. وطبعا ما ننساش نضيف التوابل قبل ما تستوي بشوية علشان ياخد الطعم بتاعها والنكهة. وخلاص كده خلصت الحشوة التالتة، حشوة الخضار المشكل، وبجد طلع طعمها تحفة أكتر ما تتخيلوا. الحقيقة السمبوسة من الحاجات اللي ممكن الواحد فعلا يبتكر فيها ويخترع حشوات ويضيف الإضافات اللي هو بيحبها. للناس اللي بتحب السمبوسة باللحمة المفرومة، أنا عندي وصفة على القناة بتاعة الجلاش باللحمة المفرومة، ممكن تستخدموا نفس الحشوة دي وتحشوا بيها سمبوسة، برضو هيبقى طعمها جميل جدا. جهزنا الحشوات، نيجي بقى للف السمبوسة. أنا شخصيا بستخدم عجينة سمبوسة جاهزة، يعني مش شايفة داعي إن أنا أعملها في البيت طالما ألاقي نوع كويس. ومهم إن احنا واحنا بنشتغل بعجينة السمبوسة نخليها متغطية عشان ما تنشفش مننا. والعجينة اللي أنا جايباها متقطعة شرائح، فمش محتاجة إن أنا أقطعها، لو مش متقطعة تقطعوها بالمقاس المظبوط. هناخد ما بين معلقة صغيرة مليانة أو معلقة ونص من الحشوة، نحطها في النص في بداية العجين، بس هنسيب تقريبا سنتيمتر من فوق. هنضغط الحشوة يعني نلمها شوية على بعض، وبعد كده نبتدي نلف. هناخد طرف العجين من الزاوية ونقفل على الحشو على شكل مثلث. بعد كده هنكمل لف زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو. أنا بلف هنا بشويش خالص عشان تقدروا تشوفوا خطوة بخطوة. بنكرر نفس الخطوة لغاية لما نوصل لآخر حتة في عجينة السمبوسة، ونكون مجهزين معانا شوية مية في كوباية علشان المية هي اللي هتلزق العجينة في بعضها. ادي آخر حتة في العجينة، هنحط شوية مية عليها وبعدين نقفل السمبوسة ونثبت عليها كويس قوي عشان ما تفتحش معانا واحنا بنحمرها. خلاص ادي سمبوسة جميلة جاهزة على التحمير. أنا الحقيقة دايما لما بعمل سمبوسة بعمل كمية كبيرة وبشيلها في الفريزر، في علب فويل واغطيها كويس، وبس قبل التحمير بربع ساعة بطلعه وبعد كده نحمره، بيبقى طعمه أكنه طازة وجميل جدا. في التخزين لما بحط أكتر من صف سمبوسة بحط بينهم ورقة خبز عشان ما يلزقوش في بعض ويتكسروا واحنا بنطلعهم. بالنسبة للتحمير هنجيب وعاء مناسب للتحمير وزيت مناسب للتحمير. بحب استخدم زيت الكانولا، وفي ناس بتحب تستخدم زيت عباد الشمس في التحمير. ونسخن الزيت بس ناخد بالنا ما يسخنش زيادة علشان السمبوسة ما تغمقش ويبقى لونها ذهبي وجميل. أول ما يكون لونها ذهبي على الوش الأولاني هنقلبها على الوش التاني، لما تبقى ذهبي تبقى كده جاهزة. نطلعها على ورق مطبخ علشان تنزل الزيت بتاعها. وبس كده خلصت وصفة النهاردة، 3 حشوات مختلفة للسمبوسة. إن شاء الله تكون عجبتكم، وبالهنا والشفا. ولو عجبتكم الوصفة دي ما تنسوش اللايك والشير، وانتظروني في الوصفة الجاية إن شاء الله.